تغمر أجواء الميلاد المجيد العالم من شرقه إلى غربه. في ساحة القديس بطرس في الفاتيكان أضيئت شجرة الميلاد إعلاناً عن بدء موسم الميلاد المجيد وسط أجواء من الروحانية. غزة لم تكن بعيدة عن أجواء البهجة والفرح. إذ أضيئت شجرة الميلاد بمشاركة العشرات من الفلسطينيين الذين غمرت الفرحة وجوههم بعد حرمانهم الاحتفال العام الماضي بسبب جائحة كورونا. في إسبانيا احتفالات الميلاد المجيد كانت من عمق المياه. إذ عمد غواصان في مدريد إلى افتتاح موسم الميلاد بتقليد غريب وسط أسماك القرش والأسماك العملاقة في حوض أسماك حديقة حيوان. الغواصان سبحا تحت الماء وأقاما مشهدا للميلاد على عمق 4 أمتار. أجواء عيد الميلاد متوهجة في لندن، إذ يستضيف كيوز بالم هاوز عرضاً مذهلاً لعيد الميلاد. النوافير في الهواء وتخترق الأضواء الظلام، فيما تتراقص الأشكال البراقة فوق مياه البحيرات.